الاسيوي ولا عشق عند بزاف ديال المغاربه. فيديو غادي نكتشفوا فين تقدروا تاكلوا هذا النوع ديال الاكل باثمنه مناسبة وبالضبط في مدينة قنيطره. ملي كان لكم واحد ال resto واللي كان الاكثر طلبا في جهة الرباط. هو وصلنا لثلاث دود ديال الاطباق اللي غادي نجربوا. بدينا بهذا ال green detox زائد ال red detox، والثمن ديال كل واحد 34 درهم، واكثر واحد عجبني فيهم هو هذا اللي كان خاطر وبنين. وندوزو نيشان les entrées، وبدينا بهذا ال calamar grillé ب sauce thaï، الثمن ديالو 59 درهم. اما l'entrée الثانية كانت brochette ب fromage ب 39 درهم. اللي عجبتني في هاد l'entrée انك تجي على شكل طبق مع الروز والخضر، والمذاق ديال ال brochette كان واعر بحال ديال الشوا. ودابا ندوزو الاطباق الرئيسيه. بدينا ب teppanyaki gambas، الثمن ديالو 99 درهم، ومكون من riz cantonais، crevettes royales مع légumes sautés. ومن غير المذاق اللي كان خطير، حتى الكمية ديال الطبق عجبتني. اللي عجبني في les assortiments السوشي اللي عندهم هو الاثمنه جد مناسبه، والقاسم المشترك بيناتهم هو البنه و la taille اللي ما كانش صغيره. حتى التقديم ديال les desserts كيبدعوا فيه بحال. والمطعم هو المشهور واكامي، وجاو في زنقه مولاي.